حبيبة قلبي، يلا بينا نعمل احلى شوية سمك مع بعض بطريقة سهلة وبسيطة جدا. واللي عايزة تعرف الطريقة دي تخش على قناة عائلة بسيطة جدا، هتستفادي بكل حاجة. يلا بينا بسرعة على الفيديو بتاعنا وما تتأخريش. حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. اول مره اشوف القناه بتاعتنا يخش يشترك في القناه ويفعل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. حبايبي طبعا ما ينسوش اللايكات الجميله بتاعتهم. بصوا بقى يا حبايب قلبي، انا كنت قاعده زهقانه ماشي. واولا كنت في شم النسيم، ما عملناش ما احتفلناش بالمعنى اصح، وما عملناش اي حاجه، ولا جبنا رنجه ولا سردين ولا الكلام ده كله. من ساعه ما جبناها في العيد وجي كريم تعب، قلت لا يا بنت ايه، مش هنجيب الاكل دوت عشان خاطر المعده لسه تعبانه برضو، وما جبناش حاجه بصراحه. وجيت ايه، كان عندي شنطه سمك في التلاجة زي ما انتم شايفين كده. قلت بقى نطلعها نعمل اكله حلوه زي ما انتم عارفين. انا بعملها بطريقه بسيطه جدا وطريقه سهله، وفي نفس الوقت بتدي ريحه وطعم اقسم بالله جباره. بصوا بقى يا جماعه، انا بحب احط خضره وبصل اخضر وجزر وقوطه وفلفل. تمام، بحط ده كله على بعضه واعمل بيه السمك. ما عدتش بحب اعمله، ما بقلهوش ليه؟ عشان احنا عندنا ما بنرتاحش للسمك المقلي والكلام ده. التليفون كان بيقع مني وانا بعلقه، فقلت ايه، لا نوضب حاجتنا كده. وقلت اوري حبايبي انا بعمل ايه. وعلى فكره انا ما اتاخرتش عليكم، انا كريم كان بيعمل فيديوهات وينزلها لكم عشان المعلومات الحلوه اللي هو بيعملها، الايميلات والكلام ده كله. فهو قال طالما انا عرفت حاجه لازم نوري متابعينا الحاجه اللي انا بعملها، عشان خاطر زي ما هو بيستفاد، انتوا كمان تستفادوا. اهم شيء اللايك عشان خاطر فيديوهاتنا توصل للناس كلها. وشكرا جدا على متابعين الجداد اللي دخلوا لي، والف الف شكر ليكم. بجد انا مبسوطه، كل ما بيخش لي مشترك جديد ببقى مبسوطه جدا وبتحمسوني اكتر. بصوا بقى السمك اهو فك واتغسل وبقى زي الفل زي ما انتوا شايفين كده. انا ما برضاش اطول في الفيديو عشان خاطر انتوا ما تزهقوش. بصوا البلطيه حلوه ازاي، ولا كبيره ولا صغيره ولا اي حاجه، هي وسط ومعقوله كده. هنحط بقى الطماطم حسب الكميه اللي عندك. انا بزود خليط عشان خاطر اما اجي احط في الصينيه، الخليط ده بيبك ميه بيخلي السمك تحفه. بتغمزي الصوص دوت باللقمه. انا في اليوم ده ما عملتش رز ولا اي حاجه، قلت هنغمس بعيش كده. تقريبا دي غرام ما تعمل او محمد، ما كنتش مركزه بصراحه. بس بحط الجزر على القوطه. اهم شيء في الكبه ما تعمليش الحاجات دي في الخلاط. ما عندكيش كبه، ابشري القوطه وابشري الجزر، وابشري القوطه والجزر. والخضره طبعا هتخرطيها على ايدك، والبصل الاخضر هتخرطيه برضو زي الخضره. والله العظيم هتبقى جميله. هتقولي لي ليه بتحطي بصل اخضر؟ البصل الاخضر ده مفيد جدا والله العظيم، بيدي ريحه وطعم. انا جربته قبل كده عجبني، فقلت لا لازم على طول احط بصل اخضر. فلما جربت البصل ولقيته حلو قلت لا لازم اعمل على طول بالطريقه دي. جربي الوصفه ديت. وعلى فكره ممكن تعملي الخليط ده وتحشي السمك وتقليه، هيبقى هو نفس انت بتحطي فلفل وثوم والكمون وليمون وخل وبتخللي. اعملي الطريقه دي وخللي بيها السمك واقليه، والله العظيم هتلاقي الطعم والريحه. حتى مش هتلاقي الزيت بتاعك ريحته زفره، عشان كميه الخضره اللي انت حطاها فيه هتشد منك ريحه الزفاره، مش هتخلي فيه زفاره اصلا. ان معروف كده كده السمك زفر تمام مهما تحطيله. بس والله العظيم الطريقه دي بتبقى ريحته تحفه والطعم تحفه. انا جربت البصل العادي وجربت البصل الاخضر، والله العظيم بجد كده احسن. بس يا جماعه بقى، فانا الطريقه دي بصراحه تحفه جدا وجميله. بصوا بقى انا كده خرطت كل حاجه وبخرط البصل. بحط البصل حتى بالعرش بتاعه الاخضر بس مش الطويل. بقرط البصلايه زي ما انتوا عارفين كده، بشيل اللي هي من تحت خالص اللي هي الدايبه دي، وبحط الحلوه المصحصحه اللي معانا. بس اخرط الفلفل برضو. مش حتى لو عندك فلفل رومي حطي، فلفل الوان حطي. هي بتعشق الخضار، الطريقه ديت بتعشق الخضار بجد. هتفرمي ده كله بقى مع بعض. قلتلك لو انت ما عندكيش كبه، اعملي زي ما بقولك، ابشري القوطه ابشري الجزر، البصل الاخضر هتخرطيه، الخضره هتخرطيها، كل اللي انت شايفاه ده.
احمد قاعد جنبي وعنده برد مش قادر، الف سلامه. كلنا السمك وجالنا برد. صح يا احمد؟ قول لهم دوسوا لايك. دوسوا لايك. بص تعبان والله مش قادر. بص بقى، بحط الحياء، احط ملح، احط كمون، احط معلقه دجاج صغيره كده، حطيت فلفل اسمر، وهحط دجاج، واحط كمون. طبعا انت عارفه السمك بيعشق الكمون والخل والليمون، ده اساسي في السمك. بص كميه الكمون تحفه، يا لهو على الجمال. كده نقول ايه؟ فلفل اسمر، كمون، معلقه دجاج صغيره، رشه سكر عشان القوطه اللي احنا حاطينها ديت، عشان انت حاطه قوطه فعشان الحموضه ومش اكتر. تمام. الخضره اهي معايا. لا، كنت بعصر الليمونه. كده عصرت الليمون وهحط الخل. ايه رايكم بس في الفيديوهات اللي كريم عملها؟ وقولوا لي ايه رايكم. بس احمد بيقول لكم دوسوا لايك جوه الفيديو. قولوا له بقى الف سلامه عليك يا احمد. بس حطيت خل وحطيت ليمون، ونقلب ده كله كده مع بعض، طعمها تحفه، يا لهو على الجمال. اديله ادي، الطعم جامد والله العظيم. كانت عايزه شويه ملح، اصل الحياء ده بتاعك انتي، يعني انت ماشيه على المقادير اللي انا بعملها، بس الحقيقه ده بتاعك انت اللي عايزه الملح عالي، عايزاه دلع شويه، براحتك. محمد واحمد اللي دوسوا لايك، كانوا واقفين تحت رجلي عشان بياكلوا جزر وبياكلوا القوطه، مدمنين حاجه اسمها قوطه والله العظيم. صح يا احمد؟ اه. بس بتحشي قلب السمكه كده بكل الخليط اللي انت عاملاه ده، بتاخدي كده بكميه حلوه كده، وتحشي قلب السمكه بدماغها كده. انت طبعا بتنضفي السمكه، بتشيلي كل اللي جواها، وتشيلي النغشيش، وتشيلي كل حاجه. انا والله قلت مش هطول عليكم الفيديو عشان انتوا كمان ما تزهقوش وتملوا. والله العظيم السمك كان طعمه جامد من كتر حلاوته، انا ما دقتوش الا كده. كنت بفصص لاحمد ومحمد، فاللي انا ايه، عشان هم ما بيعرفوش ياكلوا السمك، لازم انا اقعد وافصص لهم كده عشان ياكلوه، رغم بيعشقوا حاجه اسمها سمك. يوم السمك ده انا ما بعرفش اكل. ليه بقى؟ عشان بقعد افصص لحنين، لغرام، لمحمد واحمد، بقعد افصص لهم كده وياكلوا. ده انا بفصصت لابوهم اكتر ما بفصص لهم هم والله، عشان ما يظلموش على الاكل، لازم يقعدوا وياكلوا زينا كده عادي بقى. واللي بيمصمص ده بيشبع والله. جايه لي شرقه مخلياني مش قادره. بص كده ده وقت الخليط. هحط شويه في الصينيه كده زي ما انتوا شايفين. انا جبت حبايتين قوطه عشان ما حدش يقول لي ده القوطه دي سليمه. اتبقوا شويه خليط من الدقه بتاعت السمك. انا ما حطيتش توم يا جماعه، ما حطيتش توم، احنا القولون متدمر لوحده، فالوصفه دي عادي تعملها من غير توم. جبت بقى حبايتين قوطه كبار كده، ورحت مقخرتهم زي ما انت شايفاهم طرنشات، وحطيتهم في قلب التتبيله. لازم تحطي حاجه في قعر الصينيه عشان خاطر ما تلزقش منك. هو سبحان الله هف على كريم كده ان هو ياكل من السمك ده، والله راح جابهولي. قلت لا مش قادره اعمله، شلته بقى في التلاجة، ولما فقت عملته. بص هصفي بقى، شفت الخليط منزل ميه، هصفيها مش هخلي الميه دي، عشان هو اصلا هيبك ميه. بصوا خدت بقى القوطه اهي زي ما انتوا شايفين كده. بص بصفيها، اللي انت واخده بالك بصفي الميه منها ليه؟ هو هيجيب ميه معاكي وهو بيستوي، لقيتيه جاب ميه زياده عن اللزوم، صفيها وخليها. لو انت هتعملي شويه رز تسقي منها الرز، لا اما تغمزيها بعيش او تشربيها زي السفود كده، شوربه السفود والله العظيم جميله جدا. اكتر حاجه مفيده شوربه السمك دي. بصوا كده صحي، اولا صحي وخفيف ومش هيتعب المعده معاكي. والله العظيم الاول كانوا يقلوا السمك عندي هنا بجوزي، لما عملت لهم بالطريقه دي ما قعدوش بيقلوا السمك، اللي هو لقوه خفيف عليهم كده، وتاكلي مهما تاكلي ما تحسيش ان انت كلتي سمك. يا رب كده يكون الفيديو خفيف على قلوبكم، ويكون الطريقه عجبتكم. انا عملتها معاكم كذا مره،
يا ريت تحفظوا وصفاتي بقى وتكتبوا لي في التعليقات ايه رايكم. واللي اول مره يشوف القناه بتاعتنا يخش يشترك في القناه ويفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. اهم شيء اللايك عشان الفيديو بتاعي يوصل للناس كلها والقناه بتاعتي تكبر معاكم وعلى ايديكم ان شاء الله، وتكونوا انتوا صحاب الفضل عليا. الله على جماله، يا جماله يا تكاته يا حركاته. بصوا بقى، دي الصينيه الكبيره دي مكانتش لسه اتحطت على الشوايه. بصوا بقى الشكل الجميل.